هلا بنات، شلونكم؟ شخباركم؟ اليوم الفيديو من المروحة اللي بالمطبخ، صافنة عليها واحكي وياها مرات: شوكت انظفك؟ شوكت انظفك عزيزتي؟ يجي يوم وانظفك. فهسه صار عندي وقت، تعرفون لانه رمضان، احنا اللي نشتغل بالكيك صار بعد عندنا وقت نتفرغ الاشياء كنا نباوع لها وننقهر لان ما عندنا وقت ننظفها. واني هاي الدعافيس هاي اللي تصير بالبيت، دهن ما دهن، جلف، بنكات، اشياء عالية، هاي كلها علي. ومثل ما تعرفون ملتهية بالقناة وملتهية بالشغل وملتهية بالتنظيف اللي جوا الايد يا دوب. فخطية هذه المقرودة اليوم حق عليها التنظيف. طبعا هاي السقف عندي راد له صبغ، ما اعرف، يمكن اصبغه قبل العيد، لو اصبغه لو تبني لو ابيض، بس اعتقد الابيض راح ينطي اناره اكثر. شوفوا هيك تصير ظلمه. زين، فهسه خلي افسخ هذه البنكه المقروده، خطيه والله مقروده هاي البنكه. بس بعد هاي الفيديو راح شكو حاجه بالبيت انظفها هيك وهاملتها، يعني هاملتها صحيح بس على عيني انه اني هاملتها لان ما عندي وقت ابد لهم. تقريبا راح افلشهن، الحكي بيني وبينكم راح افلشهن، والله اللي يستر، لو هن اللي يصيرن لو هن اللي نودعهن. فخليكم ويانا ويا تنظيف هذه الكارثة. هسه شنو خربت؟ هسه خربت البنكة، فسخت من عندها المروحة وسوالف كومة، وطلعت بس هاي أجزاء الكهرباء وهاي البراغي مالتها، إن شاء الله أرجع أعرف أشدها مرة ثانية. وهذه بنكتنا العزيزة هنا خليتها وراح استلمها جلف بيمن؟ أكيد بالعزيز الغالي المانكس. خلينا نشوف شلون تطلع هاي العروسة، يعني صدق خطية. وهاي بعد التنظيف البنكة الحلوة سويناها. هسه بقى الشغلة، هي تشتغل لو لا؟ تفتر لو لا؟ لعبت بيها لعب والله. يلا خلينا نشوفها، ان شاء الله تشتغل. بسم الله. انا بهيش حالات طبعا من انظف حاجة واسويها واكمل، اصيح واحد من البيت، اقوم شوف والله تعالوا شغلوها، شوفوها تشتغل هسه. يا اسم الله، محمد صلوات. اشتغلت اشتغلت، رحمة من الله. ها تسمعون؟ يا لهوي. ها دادا، شبيج؟ شبيج؟ فيها شي؟ يلا يلا، المهم نظيفة. اوقفوا خلينا نشوف شنو علتها. هو بيها صوت وقامت تهز رقبة، شوفوا. راح. لا الحمد لله. حياتي فدوى لعينك، منورة منورة بعد قلبي. الفيديو الثاني راح افلش لكم الساحبة وبعدها افلش الفرن. ها هم طلعت صوت. طفوها طفوها، يلا يلا باكر يجي الحجي يصلحها. يلا بنات نشوفكم على خير ان شاء الله، ومع السلامة.